كان نجموا نحكيو على الحلول والاصلاحات باش نقصوا الا ممكن حتى نستبعدوا العجز في تونس. اول حاجة ماذا بينا les recettes تزيد نتاع الدوله. يلزم الشركات يكونوا plus compétitives، الانتاجية نتاعهم تزيد، خاطر قد ما هما يتحسنوا الشركات قد ما يولوا يخلصوا ال taxe اكثر. انا وقت يتفرهدوا هما ال budget de l'État يتفرهد. هذا ثم secteur informel صعيب، secteur كامل في عندنا في تونس قاعد يكبر. احنا نجموا نشجعوهم، نقولوا ادفع حتى 1% ندخلوه le secteur formel. كما اليوم المبادرة الذاتيه. ساعات كيما وهذا possible، معناتها اما يلزموا نفس طويل. السياحه ناقصه، تنجم تتحسن اكثر، قاعدة تتحسن هي اما اكثر. الفوسفات وما ادراك ما الفوسفات، من 2011 راهو كنا قبل الثورة راهو الفوسفات عنده قيمة كبيرة في ميزانية الدوله. ما هو طاح، طيحوه ولا طاح، ما عادش عليه، طاح هكا ولا هذاك اثر برشا على ال budget de l'État. البترول كنا عندنا على الاقل 80 mille barils، توا ما نقصوا، ما ثماش prospection. ماذا بينا نرجعوا نشوفوا les ressources naturelles. برشا des ressources راهو ماهوش مستغلين.